لك أن تتخيل يا صديقي إنك تكون الساحر الأعظم في العالم وبتنقذ مملكتك في الحرب العالمية، والعالم كله بيحكي ويتحاكى بعظمتك، بس فجأة تختفي وترجع بعد سنين كشاب عادي وتنضم لأكاديمية السحر، وبتخفي عن العالم كل هويتك الحقيقية وبتعيش حياة هادية وجميلة جدا. ولكن هل هيستمر الوضع ده؟ لا والله. قبل ما ابدا يا صديقي عاوزك تركز معايا عشان جايب لك النهارده حكايه كلها فخامه وعظمه وكل اللي قلبك يحبه، فعشان كده لازم تصلي على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. بس قبل ما نكمل عاوزك يا صديقي تعرف ان في قناه جديده اسمها بوابه الانمي بتعمل ملخصات جباره بكل معنى الكلمه، فعاوزك يا صديقي تروح تمسي عليه وتكتب له انك من جيش شادو، وهسيب لكم رابط قناته في الوصف والتعليق المثبت. ورونا بقى عظمتكم يا رجاله. وبس كده يلا بينا نبدا حكايتنا. في يوم من الأيام كان في معركة مشتعلة بين مملكتين، واللي بتقود الحرب دي هي ليديا، واللي تعد أقوى محاربة في العالم. وفي الوقت ده بتلاقي طفل صغير في ساحة الحرب، فبتاخده للمعسكر بتاعهم، وبنعرف إن الطفل ده كل أهله اتقتلوا ومحدش في قريته عايش، وحاله يصعب على الكافر. والمقاتلة كارولا بتحاول تتكلم معاه وتضحكه، بس الطفل يا عيني محطم وعينه كلها حزن واكتئاب. بس ليديا بتكلمه والطفل بيتكلم معاها وبيستريح لها على الآخر. وبتمر الايام والطفل بيتربى وسطهم في المعسكر، وحاولوا كتير يودوه على مياتم كتير، بس للاسف محدش بيقبله وما بيكونوش عارفين يعملوا ايه معاه. وليديا بتسال الطفل عاوز تروح فين، فبيقول لها انا عاوز افضل معاكي. فليديا بتقرر انهم يربوا الطفل وسطهم. وبنعرف كمان الطفل اسمه راي، وهي كمان هتهتم بيه وتدربه. وبتمر السنين لحد ما بيعدي 6 سنين، وراي يتربى وسطهم في ارض المعركه. والمفاجاه الاكبر ان قوته بقت هائله جدا وبقى عنده نفس قدرات ليديا، بس الصدمه الاكبر انه بيعديها ويبقى اقوى واخطر منها. بس في يوم من الايام واحد من جنود النخبه بيموت في الحرب، والصدمه الاكبر ان اللي مات ده واحد من اعظم السحرة في العالم. بس الفترة الجاية لازم نركز عشان احنا داخلين على حرب ستسيل فيها الكثير من الدماء. واحد بيقول لراي انت قد ابني يا راي، ارجع احسن واهرب عشان الحرب دي مش زي اي حرب عدت، وانت لسه صغير ومش حمل البهدلة والمعاناة دي. بس راي بيقول وايه المشكلة لو كنت هعاني او حتى ان اموت في سبيل حمايتي لعيلتي، انتوا دلوقتي عيلتي واهلي. وقائد اسمه هوارد بيقول ما تقلقش يا راي انا معاك وهحميك. وبتمر الايام وبتبدا المعركه فعلا، الهجمات والانفجارات في كل حته، وراي مش مصدق الرعب اللي شايفه، والاعداء بيحاصروه من كل حته. وخلاص دي نهايه راي، بس بيدخل هوارد وبوم بياخد كل الضربات مكانه وجسمه بيتشوه حرفيا. وبيبص لراي وداعا يا راي. لا وكمان في اللحظه دي ليديا بتتصاب في رجلها وبتترمى جنب راي، وخلاص دي النهايه. بس لا والله، في تلك الاثناء بينفجر الرعب والكابوس اللي ما عملوش حسابه. راي بيثور غضبا وبيخرج القوه الاعظم في العالم وبيدمر وينسف اي حاجه تقابله. وخلاص الحرب بتنتهي وبيفوزوا بالحرب. بس بعد ايه؟ بعد ما فقد راي اعز حاجه عنده، هوارد مات وليديا رجلها اتقطعت، وبتنتهي الحرب وكل العالم بيحكي عن البطل الاسطوري اللي انقذهم في الحرب، ساحر نصل الجليد راي وايت. وبتمر السنين والسنين لحد ما بيتم راي 15 سنة، والسن ده هو وقت الالتحاق لأكاديمية السحر. وليديا بتروح لصاحبتها آبي واللي كانت بتقاتل معاها في الحرب، وبتقول لها انها عاوزة تدخل راي الأكاديمية بتاعتها عشان هو لحد دلوقتي ما شافش في حياته غير الحروب والمعاناة، وعاوزاه يتبسط ويعيش حياته شوية. وبينضم راي فعلا للأكاديمية وبيكون ماشي، وفجأة بنت بتخبط فيه وبتكون هتقع، بس راي بيلحقها وبيمسكها بكل شياكة، والبنت بتتكسف ووشها بيحمر جدا. بس بتعرف ان ده هو الطالب اللي من العامية اللي انضم جديد، فبتبعد عنه وبتقول انا مش مصدقة ان في شخص عادي يلمسني. وفي اللحظة دي بيجي شخص اسمه ألبرت اليوم. انت بقى راي وايت؟ وراي بيمد ايده عشان يسلم عليه، بس بيبعدها وبيقول له انه بلاء بس اللي بيسمح ليهم الانضمام للأكاديمية دي، فازاي حسالة زيك دخل لهنا. وبنعرف ان راي هو اول طالب عادي ينضم للأكاديمية دي عبر التاريخ كله. فراي بيقول له معلش بس في حاجات كتير لازم اتعلمها
بيها، فبيكون هيمسك راي بس راي بيتفاداه والبرت هيهجم عليه، بس في اللحظه دي بتيجي واحده وبتوقفه، واول ما بيشوفها بيتسمر مكانه، وكل الطلاب بيرحبوا بيها وبيعملوا لها الف حساب. وبنعرف ان دي الابن الكبرى لعائله روز، احد اعظم 3 عائلات في المملكه، وبتروح وبتسلم على راي وبتعرف عن نفسها، انا اميليا روز، وبتقول له انت اول شخص عادي ينضم للاكاديميه، واكيد الرؤساء اعترفوا بموهبتك وقوتك. وبتقول له اسمع يا راي، لو احتجت اي حاجه فانا موجوده وهساعدك. وبعدها كل الطلاب بيروحوا القاعه الرئيسيه، وواحده بتعرف عن نفسها، انا ابي جارنيت، واحده من السحرة السبعة العظماء، ودول اللي قتلوا في الحرب واقوى سحرة في العالم، ومنهم طبعا ساحر وصل الجليد اللي هو راي، بس محدش عارف ده. وبنعرف ان ابي هي مديرة المدرسة، وبعدها على طول بتطلع اميليا وبتلقي خطاب الاكاديمية، وبعدها بيروحوا للفصل وراي بيعرف عن نفسه، واميليا بتتكلم مع راي، فكل الطلاب بيتصدموا ازاي اميليا بنفسها بتتكلم مع واحد عادي زي ده. وفي الوقت ده البرت بيجز على اسنانه ومتضايق جدا من راي. وبيمر الوقت والمعلمة بتسأل اميليا عن فئات السحرة، فبتقول لها ان في سحرة من الرتبة البرونزية والفضية والذهبية، والاقوى هي البلاتينية. فبتقول لها مظبوط، بس في فئة كمان وهي فئة السحرة العظماء، واللي وصل للمستوى ده هم 7 بس، وقوتهم وصلت لدرجة مرعبة جدا ومحدش يقدر يتخيلها. واحب اعرفكم شوية عنهم، والاولى هي مديرة مدرستنا ابي جارنيت، وبعدها الساحرة الفاتنة كارولا. اما بقى ففي الشخص الاكثر غموضا واللي لقب ببطل حرب الشرق، ساحر نصل الجليد، واختفى بعد الحرب مباشرة ومحدش يعرف عنه حاجة لحد دلوقتي. وطبعا يا صديقي ساحر نصل الجليد ده هو بطلنا راي. وفي الوقت ده البرت بيرفع ايده وبيقول طالما الهدف الاكبر لينا هو اننا نبقى من ضمن السحرة السبعة العظماء، فليه في واحد حسالة وسطنا في الاكاديمية الارقى في المملكة؟ والمعلمة بتغضب وبتزعق وبتقول لهم كل الطلاب اللي التحقوا بالاكاديمية دي تم الاعتراف بقوتهم، فما فيش اي سبب للنقاش والتشكيك في قوة حد هنا سواء كانوا نبلاء او عاديين. وبعدها المعلمة بتشرح لهم عن السحر وماهيته الاصلية، وان السحر ده عبارة عن فك وتشفير بعض الرموز والالغاز، وبعد كل ده بنقدر ننتج سحر، وكل واحد بيتحكم في طبيعة السحر الخاصة بيه. وفي الوقت ده بنت بتسأل طب يا معلمة ازاي نقدر نستخدم تعويذة مضادة للسحر؟ فبتقول لها مستحيل، ما فيش اي ساحر في العالم يقدر يلغي السحر، او بالتحديد هو ممكن بس ما شفناش حد وصل للجبروت ده. وفي الوقت ده راي بيبص للبنت واللي بيكون واضح انها انطوائية جدا، وبعدها كل الطلاب بيحاولوا يستخدموا التعويذة اللي علمتها لهم المعلمة، بس الغريب في الموضوع ان راي بيفشل وما بيقدرش يعملها، وكل الطلاب بيقولوا شكله فاشل، ما هو عادي برضه. وفي الوقت ده البرت بيغضب جدا، انا مش فاهم ازاي حسالة زي ده وسطنا. وبيمر الوقت وهنا راي بيشوف البنت اللي شافها في الفصل بتدخل المكتبة، فبيروح وراها وبيقول لها بتدور على كتاب الساحرة العظيمة ليديا مش كده؟ فبتقول له ايوه، وبتعرف عن نفسها، وبنعرف ان اسمها اليسا. وبتقول له بس انت عرفت ازاي اني بدور على الكتاب ده؟ فبيقول لها عشان انت سألتي في الفصل عن تعويذة مضاد للسحر، ومفيش حد في العالم ده كله بيقدر يستخدم التعويذة دي غيرها، فعرفت انك من محبينها. فبتقول له ايوه، انا حلمي ان ابقى قوية زيها كده. وبتسأل راي انت بتحبها انت كمان يا راي؟ فبيقول لها ايوه بحبها من اعماق قلبي. فبتستغرب من كلامه وبتقول له هو انت تعرفها؟ فبيتوتر وبيقول لها لا اعرفها منين بس؟ راي مخبي انها معلمته اصلا. وبيمر الوقت وبعدها الاتنين بيمشوا، وبعدها راي بيروح لصاحبه ايفي اللي اتعرف عليه في جيم الاكاديميه، وبعدها بيجي اليوم اللي بعده. وفي الوقت ده بيكون راي بيجري الصبح، وفجاه بيعدي على بنت جميله جدا وبيكون هيخبطها وبيعتذر لها. فبتقول له انت طالب جديد هنا ولا ايه؟ فبيقول لها ايوه اسمي راي وايت. فبتقول له ياه انت راي بقى؟ فبيقول لها انت عارفاني؟ فبتقول له انت مشهور قوي يا جدع، الاكاديميه كلها بتتكلم عنك، اول شخص عادي ينضم للاكاديميه. وبتقول له انا اسمي ريبيكا برادولي، وهي في السنه الثالثه. وبعدها راي بيمشي وبيجي اليوم اللي بعده، وبيعرف من ايفي ان ريبيكا برادولي البنت اللي قابلها امبارح دي تبقى البنت الكبرى لعيله برادولي، احد العائلات العظمى ال3. وايفي بيقول له عيله روز وبرادولي واوليجرين دول العائلات ال3 العظمى اللي بقوه العيله الملكيه. وبيقول له كمان عيله اميليا واللي هي عيله روز تعتبر اكبر عيله وسط ال3 عائلات. وبعدها راي بيكون ماشي، فبتخبط فيه بنت وهي بتجري وبتقول له انت مين ياض؟ انا اول مره اشوفك هنا. فبيقول لها انا راي وايت. فبتقول له انت الطالب الجديد اللي عامل قلق في الاكاديميه. وبتعرف عن نفسها وبتقول له انا كلاريس كليفلاند، اكيد عارف عيلتي وده لانها مشهوره جدا. فبيقول لها اسف بس انا ما اعرفش كتير
عن عائلات النبلاء، وبعدها بتودعه وبتمشي. وبعدها بيروح راي للمديره ابي وبتقول له عامل ايه يا راي؟ فبيقول لها كويس يا قائده ابي. فبتقول له لا قائده ايه، خلاص احنا الاتنين تقاعدنا وخلصت الحرب، قول لي يا ابي عادي. وبتضحك وبتقول له ما اتغيرتش كتير يا راي بعد السنين دي كلها. وبيقعدوا يتكلموا مع بعض وبيمر الوقت. وهنا في حصه المبارزه بيكون في معركه بين البرت وراي، وطبعا كل الطلاب بيستهزئوا براي وبيبدا النزال. والبرت بيهجم بسرعه على راي، ما تفكرش نفسك حاجه يالا. بس في لمح البصر راي بيتحرك بسرعه مرعبه وبيتفادى هجوم البرت. لا ده الصدمه الاكبر انه موجه سيفه على رقبته. كل الموجودين بيتصدموا، مستحيل انا حتى ما لحقتش اشوفه. واميليا مصدومه ازاي يتحرك بالسرعه المجنونه دي. والبرت بيقف وبيهجم على راي مره تانية. بس خلاص يا البرت انت الان امام الاسطوره البشريه. وراي في غمضه عين بيلمس سيفه بس وبوم بيدمر سيف البرت وكله مصدوم. ايه كل القوه دي؟ وفي الوقت ده ابي بتتفرج عليهم وبتقول من هنا هتبدا حياتك الجديده يا راي وايت ساحر نصل الجليد. وبيمر الوقت وبيجي اليوم اللي بعده، وراي بيروح ويقدم في قسم رياضة كمال الأجسام، واللي بينبهروا من عضلاته جدا وبيوريهم بطاقة ذهبية. فبيتصدموا كلهم وبتكون دي رخصة صياد من الرتبة الذهبية، وكلهم مش مصدقين ده طلع قوي جدا وبيقبلوه في القسم بتاعهم. وبعدها بيروح لقسم زراعة النباتات وبيقدم كمان، واللي بتكون رئيسته هي ريبيكا. وكل البنات بيعترضوا لأن القسم ده ما انضمش ليه أي راجل قبل كده، بس ريبيكا بتوقفهم وبتقول لهم خلاص، وبتوكل واحدة على اختبار راي وهتشوف شغله، ولو عجبها هيسمحوا ليه بالانضمام للقسم. وبتاخده وبتوديه لي مساحه مزروعه بالنجيله، وبتقول له ان كل اللي عليه يعمله هو انه يظبطها ويخليها مكان مناسب لزراعه الورود، وبتمشي وتسيبه. وعلى طول راي بيبدا يشتغل. وبيمر اليوم في التاني وراي شغال في الحديقه. وفي الوقت ده بتيجي ريبيكا وبتدي راي اكل وبيقعدوا يتكلموا. وبعدها بتقول صحيح قرب جدا وقت منافسه السيف. فبيقول لها ايه دي؟ فبتقول له دي منافسه على اقوى مقاتل بالسيف السحري، انت مش هتشارك يا راي؟ فبيقول لها احتمال كبير لا. وبعدها بيمر الوقت وبيخلص راي الحديقه وكل الطلاب بيتصدموا من جمالها، وطبعا بيتقبل من غير تفكير وبينضم لقسم زراعه النباتات. وبعدها بيروح لابي واللي بتطلب منه مهمه، وبتقول له ان في جاسوس خطير جدا موجود جوه الاكاديميه ولازم نكشفه، وكل ده لازم يتم بسريه تامه. وبيجي اليوم اللي بعده وهنا راي في الفصل، والمعلمه بتقول لهم ان الاختبار العملي هيكون في غابه كافكا، فلازم تشكلوا مجموعات من 4 افراد. وبعدها بتمشي وراي ما بيكونش عارف يعمل ايه. فبيجي ايفي وبيقول له ان انا هنضم لفريقك يا راي. فراي بيقول له بس انا ما بقدرش استخدم السحر كويس. فبيقول له يا راجل كفايه انك قوي في المبارزه. وراي بيشوف اليسا قاعده لوحدها فبيروح لها وبيضمها ليهم. وفي الوقت ده بتيجي اميليا والمكان الفاضي ده اكيد محجوز لي، وبتكون عاوزه تنضم ليهم. فراي بيقول لها اكيد محجوز لك. وكل الطلاب في ذهول من اللي شايفينه، مش معقوله دي اميليا انضمت لمجموعه المكسح راي ده. وطبعا البرت بيغلي من جوه. وبعدها بيروحوا لمكان الاختبار، والمعلمه بتقول لهم ان كل اللي عليهم يعملوه انهم يكتشفوا اكبر قدر من الاماكن ويحطوا علامتهم على اي مكان يروحوا له. وقدامكم 24 ساعه، بس خدوا بالكم الغابه دي مليانه وحوش وفي منها وحوش قويه جدا كمان. وبيبداوا وكل الفرق بينطلقوا، وهنا فريق راي بيكونوا واقفين. فايفي بيقول لراي بس واضح انك مش متوتر. فبيقول له لا اتوتر ايه، ده الغابه دي جنه مقارنه بالجحيم اللي كنت بتدرب فيه. وراي بيقول لهم خلوني انا في المنتصف عشان اكشف كل الفخاخ. وبعدها بيبدا وقت الاختبار وبينطلقوا كلهم. وبيمر الوقت وفجاه بيظهر وحش ورا اليسا، بس راي بيبعده وبيهجم عليه بسرعه جدا وبوم بيفلقوا نصين في لمح البصر. وايفي واميليا مصدومين، ده قسموا نصين بضربه واحده. وبعدها بيكملوا طريقهم وبيمر الوقت لحد ما بيجي الليل وبياكلوا وبيناموا كلهم. بس راي بيكون صاحي وبيفتكر كلام معلمته ليديا وهي بتقول له لو عاوز تعيش حياه طبيعيه وكويسه لازم تخفي هويتك الحقيقيه، بس لو اتعرفت على اصحاب تقدر تثق فيهم تقدر تتكلم معاهم بكل صراحه عادي. وراي بيفكر اعمل ايه، اقول لهم ولا لا؟ وبيمر الوقت وبيجي اليوم اللي بعده وفجاه بيسمعوا حد بيصرخ بصوت عالي. فراي بيجري بسرعه ناحيه الصوت وبيشوف وحش قوي جدا فاشخ فريق البرت ومش قادرين يعملوا حاجه قصاده وخلاص هيقتل البرت. بس فجاه الوحش بيهجم على راي بضربه سامه، بس راي بيستخدم سحره وبيتحرك بسرعه مرعبه جدا. والبرت مصدوم ازاي بيتحرك بالسرعه دي. وفجاه راي بينط عالي جدا وبيهجم على الوحش وبوم بيفشخه حرفيا وبيجيب
وبيجيبوا الارض بضربه واحده. يا حلاوتك وجمدانك يا راي. والبرت في حاله صدمه ومش مستوعب اللي شايفه، بس مع ذلك بيكابر وبيقول لراي انا على فكره كنت هقوم واقتله، تصدق ان انت عيل تستاهل الحرق. وفي الوقت ده على طول بيوصل فريق راي وبيساعدوا فريق البرتا، واميليا بتبص للوحش وبتقول لراي هو انت قتلته لوحدك؟ فبيقول لها ايوه ليه يعني؟ فبتقول راي انت مين بالظبط؟ مفيش طالب عادي وكمان من العامه يكون عنده القوه دي كلها ومن غير ما يستخدم السحر كمان. وفي تلك اللحظات بيكون في شخص مقنع بيراقبهم، وفجاه بيخرج سحر وبيرمي ابره على الوحش، وفي اللحظه دي الوحش بيصحى تاني، والصدمه الاكبر ان قوته بتزيد اضعاف مضاعفه، واميليا والباقي بيتصدموا وبيخافوا جدا. وفي الوقت ده كلاريس بتكون معديه فبتشوف الوحش وبتقول انا اول مره اشوف وحش بالرعب ده. وفجاه راي بيهجم عليه بس ولا بيأثر فيه، وبيهجم على راي مره في الثانيه وراي بيتصدى ليه بسيفه، وراي بيقول خلاص لازم استخدم قوتي، وعينه شكلها بيتغير. بس فجاه بيظهر سحر ناري قوي جدا وبيكون ده سحر اميليا وبتساعد راي، وايفي بيرفع حجر وبيرميه، واليسا بتستخدم سحر الرياح وبيسيبوا الوحش. وفي اللحظه دي راي بيهجم عليه وبيخصه بالسيف وبوم بيفلق الوحش نصين. وبعدها البرت بيكون بيساعد صحابه، فواحد بيقول له راي ده طلع قوي قوي يا البرت، والبرت بيغل وبيتضايق اكتر، مش عارف حاطط راي في دماغه ليه الولد ده. ومن الناحيه التانيه كلاريس قاعده ورا الشجره ومصدومه صدمه عمرها، مستحيل راي طلع بكل القوه دي. وفي الوقت ده الشخص المقنع بيبص على راي وبيختفي. يا جدعان شكل ده الجاسوس اللي ابي قالت لراي عليه. وبعدها بيخلص الاختبار وبيرجعوا، والفريق اللي بيحصل على الدرجه الاولى طبعا فريق راي، وكل الطلاب بيتضايقوا جدا ازاي العم ده طلع الاول، اكيد نجحوا بسبب اميليا. والبرت بيغل اكتر من راي. وبيمر الوقت وهنا راي بيروح يزور معلمته ليديا وبتساله عن اخباره في الاكاديميه، وبيقول لها كويس وكل حاجه ماشيه مظبوط، وبتقول له خد بالك يا راي ما ينفعش تستخدم قوتك نهائيا، لان بعد اللي حصل في الحرب ممكن تضر نفسك او حتى تدمر المملكه كلها، بس لو اضطررت انك تستخدمها فما تقلقش استخدمها. وبنعرف ان قوه راي مختومه بقفل قوي جدا، وبتقول له وفي حاجه كمان عاوزاك فيها، وبتقول له ان التعاويذ والسحر اللي بيستخدمه كل شخص هو عباره عن شفره بتتكون عن طريق الدماغ وعقول البشر، ولازم عشان تنفذ اي سحر اسطوري انك توصل لشفرات محدش وصل لها قبل كده. وفي الاوقات دي ظهر مجموعه فاسده وشريره جدا بيقتلوا ويخطفوا السحرة الموهوبين ويخرجوا دماغهم ويفحصوها، وكل ده عشان يتوصلوا لسحرهم وقوتهم واسمهم اليوجينيين. والاغبياء طلبوا مني ان انضم ليهم بكل غبائهم، فكروني هوافق، وعشان كده عاوزك تاخد بالك كويس قوي الفتره الجايه. وبعدها بينزلوا ويتمشوا، وليديا بتقول صحيح مسابقه السيف قربت تيجي، مش هتشارك ولا ايه؟ فبيقول لها لا مش عاوز وجع دماغ. فبتقول له ده انا كنت كسبتها 4 مرات ورا بعض، وانت كمان لو شاركت هتعلم عليهم كلهم، ده انت حتى مش هتخلي حد يلمسك يا راجل. وبتقول له بس اعمل اللي انت عاوزه، وبتديله كتاب صغير وبتقول له ده كتاب تدريب زي اللي ضربته لك زمان، لو احتجته في تدريب اي حد من صحابك ما تترددش. وبعدها بيرجع راي وبيكون بيجري فبيقابل اليسا وبتكون رايحه المكتبه، فبيروحوا مع بعض وبيقابلوا كلاريس واللي بتكون كانت عاوزه تتقرب من راي اكتر. اوبا شكل كده كلاريس وقعت في حب راي زي حال اليسا بالظبط. وبيخرجوا مع بعض وبيمر الوقت وراي بيكون مروح، فبيقابل اميليا اللي بتكون رايحه اجتماع النبلاء، وبيقعدوا يتكلموا مع بعض، وبيقول لها انه كان خارج مع اليسا وكلاريس، والمفاجاه انها بتغير جدا وبتقول له ايه وانا مش هتيجي نخرج انا ويك كمان؟ وبيخرجوا فعلا. شكل راي وقع اميليا كمان في حبه، وهنا بيكون راي بيختار لها هدوم من المحل، وفجاه بتشوف قدامها حشره فبتخاف جدا وبتترمى في حضن راي. هنا ساسكت قليلا، واميليا بتتكسف جدا وبتدخل جري. وبيمر الوقت وهنا راي بيكون قاعد مع المعلمه جراي، واللي بتقعد تساله عن اخباره مع الطلاب، ولو حد ضايقه يقول لها وهي هتساعده، وبتقول له انت نابغه وموهوب جدا يا راي. ومن الناحيه التانيه في الغابه البرت بيكون غاضب جدا وقاعد يتدرب ويطلق العنان لقوته، بس لا دي مش قوته، دي قوه اكبر بكتير، وبيزعق استناني يا راي وايت. وبيكون الشخص المقنع واقف وراه وبيضحك. يا جدعان اوعى يكون اللي في بالي صح. وبيمر الوقت وبيجي اليوم اللي بعده، وهنا راي بيكون قاعد مع ريبيكا وبيتكلموا وبتساله مش هتنضم لمسابقه السيف ولا ايه؟ فبيقول لها لا هشجع اميليا وخلاص. فبتقول اميليا تعد اقوى الطلبه الجداد، وعيلتها كمان متعودين انهم يشاركوا ويفوزوا بمراكز عاليه، فعيله روز هي قائده العائلات الثلاثه العظمى. ونعرف كمان ان ريبيكا هتشارك بما انها من عيله برادولي احد العائلات الثلاثه، بس هتشارك في فئه الصف الثالث بما انها اكبر منهم. وراي بيقول لها مفيش حد تاني من عيله كبيره هيشارك؟ فبتقول له لا في البنت الكبرى لعيله اوليجرين وقوتها كبيره جدا وهتكون منافس شرس لاميليا. نيجي هنا لاميليا اللي بتشارك في النزالات التمهيديه وبتفشخ اي حد يقف
قدامها وبتطلب من المعلم انها تبارز راي، وراي بيوافق وبيبداوا، واميليا بتهجم عليه بقوه بس راي بيتصدى ليها وبتهجم عليه بضربات كتيره بس ولا بيأثر في راي. واميليا بتقول انت يا راي امرك غريب جدا، قوتك في السحر ضعيفه او انت اللي ما بتظهرهاش، مع ذلك قوتك في استخدام السيف مرعبه جدا، فازاي ده؟ وبتهجم بضربات كتيره على راي، وده كله مش حاجه قدام راي، وبيفتكر لما كان بيتدرب مع هوارد فبيتحمس وبيبعد سيفها وبيهجم عليها بسرعه وخلاص هيسيبها وبيكون هيستخدم قوته، بس فجاه القفل بيشتغل بوم، راي بيرمي السيف وبيقع على الارض كله مصدوم محدش فاهم اي حاجه. وبما ان راي رمى السيف يبقى الفائزه هي روز، وروز مصدومه جدا ومتسمره مكانها مش فاهمه ايه اللي حصل، وبتقول لراي انت تراجعت في اللحظه الاخيره ليه يا راي؟ وكنت خلاص هتفوز، انت مين بالظبط يا راي؟ وبعدها راي واصحابه بيروحوا ياكلوا، وايفي بيقول انت كنت هتفوز يا راجل، اتعلمت الجمدان ده كله منين؟ فراي بيقول لهم انه عنده معلم وعلمته كل حاجه. وفي الوقت ده بيجي البرت، اسمع يا راي انا بتحداك في نزال، وراي بيوافق وبيروحوا مكان بعيد عن الاكاديميه. والغريب في الموضوع ان في حاجز كبير جدا محاوط المكان اللي هم فيه، وده عشان محدش يحس بيهم. وراي بيقول لالبرت ايه قواعد النزال؟ فبيقول له قواعد امسك السيف ده بس وقاتل زي الرجاله، ومفيش هنا قواعد، قاتل بكل قوتك، وبيكونوا هيقاتلوا بالسيوف اصليه. كله بيتصدم، ده كده مش تحدي عادي، ده انتقام وده خطير جدا. وبيهجم البرت على راي بس راي بيتفاداه وبيمسك السيف، وفجاه البرت عينه بتحمر وبتخرج منه هاله شريره جدا، راي وايت هقتلك النهارده. وفي اللحظه دي بيكون الشخص المقنع واقف بعيد بيتفرج عليهم وبيضحك يا جدعان. والبرت بيهجم بقوه على راي بس راي بيتفاداه، وراي حاسس ان في حاجه غلط في الحوار ده. والبرت بيغرق سحره وبيقول لنفسه انا وانا صغير شفت ابويا بيتهان كتير جدا من العائلات الثلاثه الكبار، وده عشان عيلتنا اقل عيله في النبلاء، وعشان كده هخلي عيلتي واحده من العائلات العظيمه. وفي اللحظه دي بيسمع صوت اقتل راي وايت، فبيغضب جدا وبيهجم على راي بسحر النار بس راي بيتفاداه، بس الضربات بتكون هتصيب صحاب راي، فراي بيقول لا مش هتفاداها. والبرت بيهجم بقوه اكبر بس على مين بس؟ راي بتلويحه واحده بس من سيفه بيفلق هجوم البرت نصين، وكله بيتصدم ازاي ده قطع التعويذه. فالبرت بيغضب اكتر وبيهجم بضربه قويه جدا بس راي بيتفاداها بسرعه، والبرت بيهجم بضربات كتيره جدا اكتر. والصدمه ان كل ده ولا بيخدش راي حتى. ازاي مش قادر اصيبك؟ انت اكيد نبيل متخفي وانت واحد من اعظم النبلاء في احدى العائلات الثلاثه العظمى. فراي بيقول له احب اقول لك لا، انا اتولدت في عيله عاديه جدا. والبرت بيغضب اكتر وبيخرج اقصى قوه عنده، وبيخرج تنين مرعب جدا من النيران. شكلك مش عارف انت بتقاتل مين يا البرت. وبوم راي بيفلق التنين نصين، وكل ده بسيفه وبس. واصحاب راي مصدومين جدا وكمان صحاب البرت، مستحيل ازاي هو بالقوه المرعبه دي. وطبعا البرت متسمر مكانه من الصدمه وبيقع على الارض وبيعيط، وراي خلاص اعلن انتصاره بكل سهوله وبيرجع لاصحابه. فاميليا بتقول له لازم تقول لنا يا راي دلوقتي انت مين بالظبط، وبيكون هيقول لهم. وبوم فجاه الارض بتتزلزل وبتنطلق قوه جاذبه مرعبه جدا وبتلزق كل اللي موجودين في الارض، بس بيأثرش في راي. واخيرا بيظهر الشخص المقنع وبيضحك وبيقول هي دي روح الشباب ولا بلاش، بس ما تقلقوش كلكم هتبقوا غدا كويس وهتساهموا في تطوير سحر جبار جدا وبتشيل القناع. وكانت الصدمه دي تكون المعلمه راي، وراي بيقول لاصحابه هقول لكم انا مين بعد ما اخلص، ما عادش في لازمه من الاسرار، ودلوقتي هوريك وانا اكون مين بالظبط. اوبا شكل راي ناوي ولا ايه؟ وراي بيقرب للمعلمه وبيقول دلوقتي انا فهمت كل حاجه، انت من الجينيين مش كده؟ دول المجرمين اللي ليديا قالت له عليهم. وبيقول هدفك هو انك تسرقي عقول التلاميذ الموهوبين مش كده؟ فبتسقف له وبتقول له كلامك مظبوط يا راي، بس دلوقتي انت هدفي الاساسي، وكمان العبيط البرت ده استخدمته عشان اوقعكم في مصيتي، وبتكون هي اللي عملت الحاجز ده. وبتقول ودلوقتي هقتلكوا كلكم ومحدش هيحس بيكوا، بس راي بيقول ده على جثتي. فبتضحك وبتقول له طب وريني يا عم البطل هتعمل ايه؟ وبتبعد عنه وبتقول انت كده اخرك استخدام السيف ومالكش في السحر، يعني مش هتقدر حتى تلمسني. وبتهجم عليه بقوه كبيره جدا، وراي بيتفاداها بصعوبه وبيهرب من هجماتها، فبتوجه هجوم على اصحابه وبتضحك بعلو صوتها ايوه هتموتوا كلكم بضربه واحده وخلاص هيموتوا. ولكن في تلك اللحظات تحرير وكفل كرونوس، وفي لمح البصر بيظهر سحر جليدي هائل جدا بيتصدى لكل هجمات المعلمه، والمعلمه بتتصدم مستحيل ايه السحر ده؟ ها قد ظهر اخيرا الاسطوره
الصورة ساحر نصل الجليد، وراي بيخرج انصال جليدية والمعلمة بتترعب. مستحيل، ازاي دي انصال جليد؟ مش معقولة انت ساحر نصل الجليد اللي اختفى بعد حرب الشرق. فبيقول لها بالظبط، بس بتقول لا مستحيل، اكيد بتكذب، وبتهجم بسحر قوي جدا. بس كل ده ولا حاجة، وراي بيبخر هجومها بنصل واحد من انصاله، فبتغضب اكتر. وايه يعني، حتى لو كنت من السحرة السبعة الاعظم في العالم هقتلك برضه. وبتخرج سحر الدمار وبتهجم بقوة مرعبة جدا على راي، بس في لمح البصر راي بيخفي هجومها كله. مستحيل، ازاي؟ فراي بيقول لها خليني اعرفك بقى قوة ساحر نصل الجليد الحقيقية. فبتقول انت ايه؟ مستحيل. وبتهجم تاني، بس الهجمات كلها بتختفي اول ما بتقرب من راي، والمعلمة هتتجنن وبتترعب جدا وبتجري. بس هتروح فين؟ بس راي بيهجم عليها وبيعجزها ويجيبها الارض، وبتزحف قدامه وبتقول مش معقولة انت ساحر نصل الجليد بجد؟ فبيقول لها ايوه انا هو راي وايت ساحر نصل الجليد. وبتقعد تتوسل له، ارجوك ما تاذينيش، انا ممكن اعرفك على اليوجين وانا متاكده هيعينوك قائد من قادتهم. بس في اللحظه دي عينها بتحمر وبتضحك، بتهجم بنيران قويه من تحت راي. اخضع يا غبي. وكانت خيبه الامل. كل ده ما بيهزش راي حتى، وراي بيمسك نصل جليدي، والمعلمه بتقول حتى لو كنت بقوه جباره مستحيل افوز على حد من العظماء، لا وكمان الاقوى بينهم مستحيل افوز. وبتضحك وشكلها هتتجنن يا جدعان، بس مادام كده هموت فما بدهاش بقى. وبتخرج حقنه غريبه وبتغرزها في دماغها، وفي اللحظه دي بتنتشر قوه شريره جدا في خلاياها وبتضحي بحياتها وبتتحول لوحش مرعب جدا. وفي اللحظه دي الحاجز بيختفي، والمعلمه بتهجم على راي بقوه كبيره، بس راي بيبخر كل هجماتها وبتتصدم وبتقول مستحيل، ازاي؟ فبيقول لها انصار الجليد دي ما الا مجرد اسلحه بصنعها وبقاتل بيها، دي مش قوتي الحقيقيه. فالمعلمه بتتصدم، امال قوتك الحقيقيه ايه؟ وبتهجم بنيران مرعبه وهائله جدا وخلاص هتصيب راي، بس راي بيقول اقف. والصدمه ان الهجوم بيقف فعلا، وبوم بيبخر الهجوم في لمح البصر. ايه؟ ازاي؟ مستحيل. فراي بيقول لها انت اكيد عارفه التعاويذ والسحر بيتعملوا ازاي، فسحري انا بالذات صنعت له شفره محدش في العالم كله يقدر يعملها. اما بقى قوتي الحقيقيه فهي القوه الاعظم في العالم، وهي سحري الحقيقي اللي بقدر اتحكم في اي سحر على وجه الكره الارضيه. صدمه بكل المقاييس. مستحيل. ايوه زي ما سمعتي، اي سحر فهو قدامي مجرد فراغ، ودي هي قوة ساحر نصل الجليد الحقيقية. يا جدعان، دي قوة لا تقهر بالمعنى الحرفي. واميليا مصدومة صدمة عمرها من اللي شايفاه، والمعلمة بتجيب اخرها وبتهجم باقصى قوة عندها، بس راي بيتصدى لكل ضرباتها. بس الصدمة الاكبر ان راي بينزف دم من كل حتة في جسمه، واميليا والباقي بيقولوا ايه ده، وبيكون جسمه كله بيتجمد واحدة واحدة. والبرت كمان مش مصدق جبروت ورعب راي، والمعلمة بتقول لراي انت ما بتقدرش تتحكم في قوتك، مش كده؟ وراي بدأ يهبط ونفسه قرب يقطع، وبيكون مستحمل كل ده عشان قفل الكرونوس بيمنع كل قوته انها تظهر وبيختمها جوه جسمه. والمعلمه بتهجم بسرعه مرعبه جدا، واميليا بتزعق اهزمها يا راي، بس بوم المعلمه بتكسر نصر راي وبتضحك. معقوله خلاص هتقتله؟ ولكن في تلك اللحظات راي بيغضب، واخيرا وليس اخيرا بيخرج القوه الاعظم في العالم، وبتنطلق قوه جباره بالمعنى الحرفي وبتفرتك المعلمه. واميليا والباقي مصدومين من الرعب والجبروت اللي شايفينه، وحتى البرت مش مستوعب العظمه اللي شايفها. وراي بيجمد المعلمه وبيقضي عليها نهائيا. عظمه على عظمه يا راي والله. بس في اللحظه دي راي بيهبط وبيقول تفعيل قفل كرونوس، وبيقفل القفل من تاني، واصحابه بيجروا عليه. وفي اللحظه دي راي بيفقد الوعي وبيبتسم، اهم حاجه ان حميتهم، وبيقع راي مرمي في الارض. وبيمر الوقت وبيفوق راي وبيلاقي نفسه في مستشفى، ومعلمته وليديا قاعده جنبه، وبتكون جيت على طول اول ما عرفت باللي حصل. وابي بتقول لراي ما تقلقش على بقيه صحابك كلهم كويسين، وانت عملت اللي عليك وزياده يا راي. وراي بيكون متضايق بسبب انه مش قادر يستخدم قوته الكامله بحريه، وده بسبب القفل. فليديا بتقول له ما تقلقش يا راي، مساله وقت وهتقدر تستخدم قوتك بحريه. وبعدها بتودعه وبتمشي. وبعدها ابي بتقول لراي انت اغلى حاجه عند ليديا يا راي، فخلي بالك من نفسك، وهي بتحبك لدرجه ما تتخيلهاش. وبعدها بتمشي، وراي بيتاثر جدا وبيعيط. وبعدها اصحاب راي بيدخلوا له، وراي بيقول لهم انا اسف اني خبيت سري عنكم. ايوه زي ما انتوا شفتوا، انا واحد من السحر العظماء السبعه، ساحر نصل الجليد راي وايت. وبيحكي لهم على قصته، وبيقول في حرب الشرق تعرضنا لاصابات وضحايا كتير جدا، ففقدت اعصابي ووصلت للحد الاقصى من القوه الاعظم في العالم، ودمرت كل حاجه حواليا، حتى اني اصبت كل اللي بحبهم، وده لاني فقدت
السيطرة على قوتي، وعشان كده المعلمة ليديا ختمت قوتي بقفل الكرونوس. فاميليا بتقول له ايوه عشان كده ما بتقدرش تستخدم السحر قدام اي حد. وكلهم مصدومين من رعب ماضي راي، واللي بيقول لهم انا فقدت صحاب كتير ليا جدا، وانا اخفيت عنكم الماضي بتاعي اللي مليان دم ودمار. بس اميليا بتمسك ايده وبتقول له وانا عاوزاك جنبي، انسى اي ماضي حزين وخليك معانا، وحتى لو فقدت السيطرة على قوتك احنا مش هنخاف منك ولا نكرهك ابدا. وكلهم بيقولوا ايوه فاحنا كلنا اصحاب. وفجأة اميليا بتحضن راي وبتقول له كلنا عاوزينك تفضل معانا. وراي بيشكرهم وبيمر الوقت وبيجي الليل، وفي الوقت ده بيدخل البرت لأوضة راي وبيعتذر لراي وبيقول له خلاص انا من النهارده هتغير وهبقى كويس. وبيمر الوقت وبيجي اليوم اللي بعده وبتيجي واحدة جديدة مكان المعلمة جراي، والمعلمة الجديدة دي تكون الساحرة كارولا، واحدة من الاساطير السبعة. وراي بيقول يا دي المصيبة السوداء ايه اللي جابها دي. وكارولا بتشرح لهم نظام بطولة السيف وبتقول ان هيتم اختيار 16 طالب من كل الاكاديميات، وبتقول برضو ان اللي كسب البطولة السنة اللي فاتت هي ريبيكا برادولي وهتشارك السنة دي كمان. وبعدها راي بيروح بسرعة عند ابي وبيقول لها ما لقيتش غير الهبلة كارولا دي هي اللي تدرس لنا، لازم تمشيها بسرعة. بس فجأة بتيجي وبتقعد ترخم عليه. وبعدها بيمر الوقت وهنا راي واقف مع كلاريس وبيتفرجوا على النزالات التمهيدية، وبتبدأ معركة لأميليا وبتفوز في ثواني معدودة. وراي بيبص عليها وبيكون في حاجة غلط وحاسس ان اميليا مخبية حاجة. وفي الوقت ده اميليا بتفتكر كلام ابوها ليها وبيقول لها ركزي يا اميليا، انت دلوقتي البنت الكبرى لعائلة روز قائدة العائلات الثلاثة، وكمان ما ينفعش ابدا تخسري قدام بنت عائلة اوليجرين، فاهمة كلامي؟ وبعدها راي بيروح عند ريبيكا وبتقول له ان في بنت قوتها مرعبة جدا وهتكون منافس شرس لاميليا وهي ارياني اوليجرين. واحدة بتقول انا شفتها بتتدرب قبل كده وتحركاتها سريعة جدا ودقيقة لدرجة مجنونة. وبيمر الوقت واميليا بتفشخ اي حد يقف قدامها ومش رحمة حد. وفي الوقت ده بنشوف البرت واللي اتغير جدا بعد اخر مرة اتكلم فيها مع راي. وبيمر الوقت وهنا راي بيروح ويقابل اميليا وبيقول لها انت قلقانة يا اميليا مش كده؟ انت بتقولي لنفسك يا ترى انا كده ماشية مظبوط وبالقوة الكافية ولا لا؟ وانا هقولك انت عاوزة تبقى اقوى مش كده يا اميليا؟ فبتقول له ارياني اوليجرين هتكون في المبارزين اللي هقابلهم في البطولة، وللاسف هي اقوى مني بمراحل. فراي بيقول لها قدامنا شهر لحد ما تيجي البطولة، انا ممكن ادربك. وبيخرج الكتاب اللي ليديا ادته وبيقول لها ما تقلقيش معلمتي علمتني ازاي ابقى مدرب. فبتقول له وانا موافقة وهتدرب. فبيقول لها اذا خدي بالك عشان التدريب صعب جدا، هتعيشي في عذاب يوميا. وفي الوقت ده بنعرف ان اميليا وارياني كانوا اصحاب من وهم صغيرين وكانوا بيعملوا كل حاجة مع بعض وكبروا مع بعض. بس في يوم من الايام الاتنين اتقابلوا في نزال مسابقة السيف وظهر تفوق ارياني الكاسح على اميليا، وارياني وبضربة واحدة بتطير سلاح اميليا وبتجيبها الارض وبتفوز ارياني. بس اميليا زعلت من نفسها جدا وسابتها ومشيت، ومن يومها وهم ما بيتكلموش مع بعض. وبيجي اليوم اللي بعده واميليا بتروح للمكان اللي اتفقت فيه مع راي، وفجأة بيظهر راي ولابس قناع غريب كده وبيقول لها دلوقتي انا مش راي انا معلمك. وبيقول لها يلا بسرعة ادخلي غابة كافكا وارجعي تاني، المسافة من هنا لهناك هي 20 كيلو متر بس من غير ما تستخدمي اي تحسينات جسدية. فبتتصدم ازاي مستحيل حد يقدر يعمل كده من غير سحر التحسين البدني. فبيقول لها يلا بسرعة ما تتكلميش كتير، وبياخدها وبيجروا بسرعة واميليا بتفرهد على الاخر. وراي بيقول لها النهارده كان تمرين خفيف كده، بكره هنبدأ بجد. والبنت يا عيني مش مصدقة خفيف ايه وهو ايه اللي اصعب من كده اصلا. وبيمر اليوم في التاني ورين بيطحن اميليا تدريبات حرفيا والبنت مش قادرة تكمل وبتقول انا حرفيا في الجحيم. وبيجي اليوم اللي بعده واميليا بتكون نايمة والدنيا زي الفل، بس فجأة بتلاقي راي لازق في الشباك وعمال يصحيها امر من المنبه والله. وبعدها بيمر الوقت واميليا بتهرب من راي، فراي بيستخدم سحر الكشف وبيلاقي مكانها وبتكون مستخبية جوه دولاب وهوب بيقفشها على طول وبتقول له انت ايه يا جدع انت ما بترحمش لقيتني ازاي، وبياخدها عشان تكمل تدريب. وبيمر الوقت وبيجي اليوم اللي بعده وراي بيتنكر ببنت وبيكون رايح لاكاديمية دويم، ودي الاكاديمية اللي فيها ارياني اوليجرين. وبيوصل فعلا وبيقابل بنت صغيرة تايهة من اختها الكبيرة، وراي بيتكلم معاها وبيمشي معاها يدوروا على اختها الكبيرة، وبنعرف ان البنت الصغيرة دي تبقى اخت ارياني. وبيروح لارياني فعلا وبيقعد يتكلم مع ارياني وبتشكره وبتعرف عن نفسها. وراي بيقول لها انا ليلي وايت، وارياني بتقول انت مش من طلاب الاكاديمية بتاعتنا مش كده؟ فبيقول لها ايوه. فارياني بتقول طب انت منين بقى وجيتي هنا ليه؟ فراي بيقول لها خلاص بقى هقول لك الحقيقة. وفجأة بيرجع صوت الطبيعي فالبنت بتتصدم ايه اللي انا سمعته دلوقتي ده؟ وبيقول لها انا اسمي راي وايت، وهو متنكر في هيئة بنت والبنت مش مصدقة وبتقول له انت عملت كده ازاي؟
فبيقول لها عادي، دي تعويذه سحريه استخدمتها. وبتقول ما علينا، بس انا عارفاك، انت اول طالب عادي ينضم لاكاديميه النبلاء، وكمان انت صاحب انجازات كتير جدا في ساحه المعركه. فبيقول لها بالظبط انا ده. وبتكون ارياني عاوزه تبارز راي، وبتقول له خليني اوريك بالمره الاسلوب الملكي الخاص بيا. وبيبداوا، وفعلا ارياني بتهجم بسرعه على راي، بس راي بتصد ليها وبتبادل ضربات كتيره جدا. وفي اللحظه دي ارياني بتظهر سحرها وبوم بتكسر سلاح راي وبتوري له سحرها. وبعدها بتشكر راي وبتقول له انت غريب قوي يا راي، انت ما تهزتش سنت واحد حتى وانا بهجم عليك بسحري. وبتقول له مش هتشارك في مسابقه السيف ولا ايه؟ فبيقول لها لا، انا هكتفي بتدريب واحده صاحبتي وخلاص. فبتقول له صاحبتك مين؟ فبيقول لها اميليا روز. فبتتفاجئ وبتقول ياه ما شفتش اميليا من زمان. فراي بيقول لها هي بتزيد قوه على فكره، وعاوزك تستعد للخساره قدامها. وبعدها راي بيمشي، وفي الوقت ده بنت بتكون هتقع فبيلحقها بسرعه، والبنت بتشكر راي. وبعدها بيمر الوقت وراي بيروح لاميليا بس بهيئه البنت، فكلهم بيتصدموا ايه ده، انا متاكده اني سمعت صوت راي. فبيقول لها ايوه ده انا. فاميليا بتقول هو انا شاربه حاجه ولا ايه؟ وبيمر الوقت وبيجي اليوم اللي بعده، وراي بيكون واخد صحابه وموديهم للمعلمه ليديا وبيعرفها عليهم، بس ليديا بتاخد اميليا وبتتكلم معاها لوحدهم. وفي الوقت ده راي بيتكلم مع كارلا، ودي صاحبه ومساعده ليديا، وكمان كارلا دي من السحرة السبعة العظماء. وبتقول له انها سمعت من فتره ان حاصد الارواح التابعين للامبراطوريه بداوا يتحركوا، ودول اقوى فرقه للامبراطوريه اللي بتحارب مملكتهم. وبتقول له وحوار انهم بداوا يتحركوا في نفس توقيت بطوله السيف ده مقلقني، فخليك مصحصح وخد حذرك كويس قوي. وهنا ليديا بتتكلم مع اميليا وبتقول لها انا واخده بالي انك قلقانه وشايله هم من حاجه معينه، بس انا كل اللي عاوزك تعمليه هو انك تفتحي قلبك لراي وتسيبيه يساعدك، فهو بيبعت لي جوابات كتير وبيحكي فيها عنكم، وكمان ثقي فيه. فراي هو اقوى ساحر في العالم وحتى يقدر يهزمني بكل سهوله، بس هو من اول ما قابلته وقلبه محطم وما عادش بيفهم اي مشاعر زي الفرح والحزن وغيره. بس اول ما ظهرت انت والباقي في حياته انا شفت الضحكه على وشه واللي ما شفتهاش من زمن بعيد، فكل اللي بطلبه منك هو انك تثقي فيه مش اكتر، فهو اقوى واطيب بكتير مما تتخيلي. وبعدها بيمر الوقت وبيجي اليوم اللي بعده وبيرجعوا للاكاديميه، وهنا راي واميليا بيتدربوا في الغابه، وراي بيقول لها ودلوقتي جه وقت اختبارك، وبيظهر ورده وبيحطها على كتفه، ودي نفس الورده اللي هتكون في البطوله، واللي وردته هتقع او تتدمر هو اللي هيخسر. واميليا بتكون خايفه وقلقانه من قوه راي، فبيقول لها ما تقلقيش هقدر اسيطر على نفسي. وبيبداوا النزال وبيمر الوقت، واخيرا بيجي يوم بدء مسابقه السيف، وكل الجمهور متحمس للمسابقه. وفي الوقت ده ارياني بتقابل اميليا وبيتكلموا، وبتقول لاميليا هستناكي في النزال النهائي، وبيسلموا على بعض. وبعدها بتكون هيبدا اول نزال لاميليا، وخصم اميليا بيهجم عليها بسرعه بس بتديها حته شقلباظ وبتتفاداه، والولد لسه بيلف وشه بوم بيتصاب بهجوم ناري مفاجئ ووردته تتحرق، وبتفوز اميليا بالنزال. يا بنت اللعيبه ضربه واحده خلصت النزال. وفي الوقت ده راي بيروح لاربرت اللي بيكون نزاله دلوقتي، بس حظه الاسود ان نزاله هيكون ضد ارياني اوليجرين، وبيبداوا وبيتبادلوا ضربات قويه جدا، والاتنين بيهجموا بضربات سريعه جدا. وفجاه ارياني بتستخدم سحرها وبوم بتطير البرت حرفيا، بس البرت بيقف وبيستسلمش وبيفتكر كل كلام راي ليه، وبيهجم بسرعه على ارياني وبوم بيطير سيفها في لمح البصر، وارياني بتتصدم وخلاص البرت بيهجم عليها وهيفوز. ولكن في اللحظه دي ارياني بتصور غضبا وبتظهر قوتها الحقيقيه وبتمسك السيف بايدها، والبرت بيتصدم لا وكمان بتكسر السيف وبوم بتديله بوكس بتجيبه الارض وبتفوز ارياني. يا جدعان ارياني دي قوتها مرعبه جدا وكله مصدوم، المتوحشه دي هتقتل اميليا في النهائي، واميليا واقفه ومتسمره مكانها من الصدمه. وفي الوقت ده راي ماشي وفجاه بيظهر حد وراه وبيكون هيهجم عليه، بس راي بيبص في اللحظه الاخيره وبيلاقيش حد، وبيكون شاكك ان كان في حد وراه. وبعدها بيلاقي رئيس قسم كمال الاجسام جاي وبياخد راي وبيوديه لعند ابي وكارولا وليديا، وكمان كارلا بتكون هناك، وراي مش فاهم اي حاجه. فابي بتقول له ان اللي جنبك ده يبقى اخويا. دي قصدها على رئيس نادي كمال الاجسام واللي بيطلع عارف كل حاجه وعارف هويه راي الحقيقيه. وابي بتقول المهم حاصدوا الارواح اقتحموا المكان وهدفهم هو بنات العائلات العظمى، وما نعرفش عاوزين يخطفوهم ام يقتلوهم، فعاوزاك تفتح عينك كويس يا راي عشان اكيد هتقابلهم قريب واحتمال تشتعل معركه كبيره جدا. فبيقول لها ما تقلقيش. وابي بتقول وليكس هو المسؤول عن حمايه الطلاب، وليكس ده هو رئيس القسم. وبيجي اليوم اللي بعده وهنا ريبيكا بتتاهل للجوله الاخيره، وفي الوقت ده كلاريس واليس بيروحوا لراي وبيقولوا له ان اميليا مش راضيه تخرج من اوضتها ولا راضيه تكلم حد ومكتئبه وزعلانه جدا. وفي اللحظه دي في شخص بينهي نزاله في ثانيتين بس، وده رقم قياسي جديد واسمه لوكاس فورست، وراي بيبص له ومستغرب، والصدمه الاكبر انه بيبص لراي
وكأنه بيتحداه. يا جدعان مين الشخص ده؟ وبيبص لري كده ليه؟ وبيمر الوقت وهنا ارياني بتكون بتتدرب، فبيدخل عليها ابوها وبيقول لها ايوه كده هو ده الحماس اللي انا عاوزه، اتمنى تفوزي بكره. فبتقول له ما تقلقش هفوز بكل سهوله. وفي الوقت ده ري بيروح لاوضه اميليا وبينده عليها وبيقول لها مشاعره وبيقول انا كنت خايف كل الفتره دي اقرب من قلبك عشان ممكن في اي لحظه اكسره وادمر كل اللي حواليا، بس دلوقتي ما عدتش خايف وعشان كده جيت النهارده عشان اتكلم معاكي. فبتفتح له الباب وبيدخل وبتكون محبطه ومكتئبه جدا وبتقول انا طول حياتي كنت بسعى وبجتهد عشان بس ما خيبش ظن ابويا فيا، وكان لازم افوز بالنزال مع ارياني لان ابوها وعيلتها هم المنافسين الاوائل لعيلتنا، بس خلاص مستحيل اقدر اهزم ارياني. وبتعيط مهما عملت وتدربت مستحيل اقدر اوصل لمستواها وبتنهار حرفيا. بس ري بيهديها وبيقول لها لا كلامك كله غلط، انت هتقدري تفوزي عليها وتحققي كل اللي انت عاوزاه، وده لانك معاكي حاجات مش معاها وهم اصحابك وانا هنفضل على طول معاكي وهنشجعك. وبيمسك ايدها وبيقول لها وانا عاوز اعيش معاكي على طول. فبتقول له حتى وانا ضعيفه؟ فبيقول لها لا مش ضعيفه وهتثبتي لنفسك ده بكره. فبتعيط وبتحضنه وبعدها اميليا بتنام وماسكه ايد ري ومش راضيه تسيبها، فبيفضل قاعد الليل كله جنبها وبيفتكر وهو بيدربها لما هجم عليها بسرعه وفجاه بتخرج قوتها الحقيقيه ومهارتها اللي اول مره تظهرها وفازت على ري. وري بيقول ما تقلقيش يا اميليا انا واثق في قوتك. وبيمر الوقت وبيجي اخيرا اليوم اللي بعده وبيحضر نزال كبير عائله روز وكبير عائله اورجرين اكبر منافسين لبعض. وهنا ري واقف مع اميليا وبيديها الورده بتاعتها واميليا بتحضنه وبتقول له مش هخيب ظنك يا ري وبتمشي. وفي الوقت ده ليكس بيروح لري وبيقول له كلاريس كليفلاند و8 طلاب تانيين اختفوا فجاه. شكل العركه هتبدا ولا ايه يا جدعان؟ ومن الناحيه التانيه بيبدا نزال اميليا وارياني بترمي سيفها وبتخرج قوتها من الاول كده وبترمي السيف على اميليا بس بتصده وفجاه بتظهر وراها بسرعه كبيره جدا وبوم بتصيب اميليا بضربه قويه جدا وبتهجم مره تانيه بسرعه كبيره بس اميليا بتصد ليها بالعافيه. يا جدعان دي ارياني ناويه تخلص النزال في اسرع وقت وبتهجم على اميليا بسرعه كبيره جدا، ولكن في تلك اللحظه اميليا بتخرج قوتها وبوم بتعمل انفجار مرعب جدا وبتصيب ارياني وبتظهر فراشات كتير حواليها. نرجع تاني لري اللي بينزل للطابق السفلي وبيلاقي كلاريس وبقيه الطلاب مرميين في الارض، فبيروح يصحي كلاريس. في اللحظه دي بيتفعل حاجز قوي جدا حواليهم وفجاه بيظهروا اخيرا حاصدوا الارواح وري بيشتل كلاريس وبيجري بسرعه بس بيجري وراه وري بيظهر قوته وبيرجع لهم وبيخرج انصاله وبيتبادل معاهم الضربات. بس في اللحظه دي واحد بيفعل سحر وهوب كل حاجه بتختفي من حواليهم، بس ري بيركز وهوب بيلغي كل السحر حواليه. حتى هنا اميليا بتكون بتصيب في ارياني بس فجاه سحرها بيختفي ومحدش فاهم ايه اللي حصل. بس في اللحظه دي الساحره كارولا بتقول مضاد السحر ايوه اكيد بدات تتحرك يا ري. وفي الوقت ده ري بيخرج قوته وبيفشخ حصد الارواح في لمح البصر وبيجمدهم واحد واحد. وكلاريس مش مصدقه ايه كل القوه الطاغيه دي يا جمدانك يا جدع. وبيجي ليكس وري بيسلموا الجثث دي وبيجري بسرعه عشان يرجع لنزال اميليا. نرجع تاني للنزال واميليا بدات تتعب. في اللحظه دي ارياني بتقول خلاص انا هنهي النزال وبتخرج اقصى قوه عندها وفجاه بتنفجر منها قوه مهوله جدا واميليا بتتصدم دي بقت اقوى حتى من قبل كده وبتهجم على ارياني بس بتتحرك بسرعه مرعبه جدا وبتظهر ورا اميليا. انت بطيئه قوي يا اميليا وبتديها بالبوكس بتطيرها واميليا بتهجم عليها بضربات كثيره جدا وكانت خيبه الامل مفيش ولا ضربه بتصيبها. وارياني بتتحرك بسرعه جباره جدا وهوب بتصيب اميليا وبتطيرها حرفيا. يا جدعان كله مصدوم ومش مصدقين فرق القوه الهائل ده وابو اميليا بيتفرج ومصدوم وبتقع اميليا مرميه في الارض وفجاه يعم الصمت في المكان وارياني بتقول خلاص انت انتهيتي يا اميليا. واميليا مش قادره تقف على رجليها وبتقول معقوله خلاص هخسر بعد كل ثقتكم فيا دي وانا لسه ضعيفه؟ انا اسفه مش هقدر اكمل. معقوله يا جدعان دي النهايه؟ اميليا في اللحظه دي بيجي ري وبيزعق بعلو صوته اقفي يا اميليا. وفجاه صوته تغلغل في قلب اميليا وعينها بتطلع شراره فك الشفره القوه المطلقه وبوم بتنفجر قوه جباره جدا من اميليا. ارياني خلاص دلوقتي هتدوقي طعم الخساره على ايدي. وارياني بتغضب جدا وبتهجم بسرعه هائله جدا وهتصيب اميليا بس فجاه بتخبط في الهواء. هو ايه اللي حصل ده؟ وبتهجم على اميليا تاني وهوب فجاه بتلاقي نفسها في مكان تاني وحرفيا ارياني مش قادره تلمس اميليا حتى. ايوه هي
دي قوة التداخل الآني، وبنعرف ان اميليا تقدر تنقل اي حاجة تلمس فراشات لاماكن فراشاتها التانية، وبالطريقة دي مهما كانت سرعة ارياني مش هتقدر تلمس اميليا، وارياني بتقع على الارض وبتكون غاضبة جدا. لا انا مش هخسر، وبتهجم على اميليا بقوة كبيرة جدا، بس فجأة بتنقلها للارض وبوم اميليا بتفجر في ارياني حرفيا. بس في اللحظة دي اميليا بتنزف، وكارولا بتقول ان السحر ده مرهق جدا، واميليا قدامها دقايق بس وتفقد وعيها. وفي اللحظة دي الاتنين بيهجموا على بعض، بس اميليا بتصيب ارياني، وارياني ما بتسكتش وبتصيب اميليا بالرجل، وبيتبادلوا ضربات قوية جدا مع بعض، ومحدش عارف مين اللي هيفوز في النهاية. بس في اللحظة دي الاتنين بيهجموا على بعض باقصى قوة عندهم وبوم اميليا بتفوز اخيرا في النزال، واثبتت فعلا انها الاقوى. وارياني بتقول لاميليا بقيتي قويه جدا يا اميليا، فاميليا بتقول لها كل ده بفضل اصحابي، وبالتحديد معلمي واعز اصدقائي راي. واخيرا تعلو صيحات الجمهور، وتم الاعلان عن بطله السنه الاولى اميليا روز. وبيمر الوقت، وهنا راي بيروح لاميليا وبتشكره جدا على كل اللي عمله معاها، وبتقول له صحيح انت كنت عارف ان انا عندي القوه دي؟ فبيقول لها ايوه، في تدريبنا خدت بالي انك عندك قوه وموهبه قويه جدا. وبيمر الوقت وبيجي اليوم اللي بعده، وهنا راي واصحابه رايحين للحلبة عشان النهارده هيكون النهائي، ومعركة ريبيكا مع السياف الغريب اللي انهى نزاله في ثانيتين بس. وبتكون هتبدا المعركة بين ريبيكا برادولي والحصان الاسود لوكاس فورست. وبتبدا المعركة وريبيكا بتفعل قوتها، وبتحصل حاجة غريبة وراي بيتصدم، مستحيل يكون هو. وفجأة بيتحرك خصم ريبيكا وبيمسك السيف وبوم بيدمر وردة ريبيكا وبيفوز بالنزال. مستحيل، كل اللي موجودين مصدومين، محدش مصدق اللي عينه شافته او ما شافتوش، ومحدش لحق حتى يشوف ايه اللي حصل، محدش قادر يتكلم من الصدمه. وبيفوز الحصان الاسود في ثانيه واحده بس، وريبيكا متسمره مكانها من الصدمه. مستحيل، ازاي ده حصل؟ ايه ده يا جدعان؟ مين الشخص المرعب ده؟ وبيروح عند راي وبيقول انت نصل الجليد مش كده؟ اوبا. فراي بيقول ما توقعتش ان ساحر النصل هيجي هنا بنفسه. فبيقول له كشفتني انت؟ فبيقول له لازم اكشفك، محدش يقدر يستخدم التقنيه دي غيرك. فبيقول له انا توقعت انك تكشفني برضه، بس على العموم انا مش جاي هنا عشان افوز بالبطوله السخيفه دي، لا انا جاي هنا عشان اتحداك وعاوز اقتلك، بس الاول عالج نفسك وسيطر على قوتك يا ساحر نصل الجليد، وهستناك السنه الجايه. وبيمشي. منافسه شرسه تنتظر راي على الابواب. وبيمر الوقت، وهنا راي بيكون واقف مع اميليا، وفجاه بتيجي واحده جاري وبتقول راي يا راي ريبيكا اتخطبت فجاه بدون اي حفلات ولا اي حاجه. وبيكون في حاجه غريبه فعلا ورا الخطوبه دي. ومن الناحيه التانيه بيكون الشخص اللي خطب ريبيكا قاعد مع ابوها وبيعملوا عقد معين، وبعدها الشخص ده بيمشي وبيروح لوحش مرعب جدا بيقتل في قوات التجسس بتوع المملكه. وبيجي له الشخص ده وبيقول قربنا جدا من انتقامنا ولسه ما فضلش كتير، وقريب جدا هستولي على جسد وقدرات المضيفه. فبيقول له قصدك ان البنت دي هي المضيفه؟ فبيقول له ايوه، ريبيكا برادولي بقت تحت ايدي دلوقتي. وهنا ريبيكا عينها بتنزل دم. هو ايه اللي بيحصل بالظبط يا جدعان؟ وبيمر الوقت وبيجي اليوم اللي بعده، وهنا راي بيروح يقدم ورق الاختبارات وبيسال صاحبه ريبيكا امال فين بقيه القسم؟ كلهم مش موجودين. فريبيكا بتقول له انهم ما عادوش بيجوا هنا عشان خطوبتي، وده لان ايفان خطيب ريبيكا كان خاطب واحده منهم، فلما سابها وخطب ريبيكا فكلهم قالوا انها خطفته منها. وراي بيقول لهم خلاص انا هساعدكم في شغل القسم، وبيشكروه جدا. وبعدها راي بيمشي، بس في اللحظه دي بتيجي البنت صاحبه ريبيكا وبتقول له انا عاوزه منك طلب يا راي. فبيقول لها انا في الخدمه على طول. فبتقول له انا حاسه ان في حاجه غلط في خطوبه ريبيكا دي. فبيقول لها قصدك ايه؟ فبتقول له اصل ما سمعناش حاجه قبل كده عن الحوار ده، وفجاه كده اعلنت خطوبتها، وهي كمان ما كانتش تعرف ايفان ده قبل كده. وغير كده عيله برادولي واحده من العائلات الثلاثه العظمى، فمستحيل يجوزوا بنتهم بطريقه مش كويسه. وكمان ريبيكا من يوم اعلان خطوبتها وهي زعلانه ومكتئبه جدا، وبتقول له في سر كبير قوي ورا خطيبها ايفان برينشتاين. ومن الناحيه الثانيه هنا ريبيكا عينها برضه بتنزل دم، وبتشوف مشاهد غريبه، بتشوف حرب ملحميه، والصدمه الاكبر انها بتشوف راي وهو صغير، ودي حرب الشرق. وبتقول نفس الحلم بيظهر لي تاني، وليه راي بيظهر في الاماكن دي؟ يا جدعان لا كده في حوار كبير قوي. وفي الوقت ده بتيجي اخت ريبيكا وبتكون عاوزه تكلمها عن الخطوبه، بس ريبيكا بتقول لها مفيش مشكله، ما تتدخليش انت في حاجه. اوبا، لا كده كتير يا جدعان، اكيد في حوار خطير جدا. وبيمر الوقت، وهنا ريبيكا بتكون راجعه من الاكاديميه، فراي بيقابلها وبيقول لها هاجي معاك اوصلك بالمره، وبيمشي معاها فعلا. وريبيكا بتقول له انها تنقل سكنها لما ينتهي المهرجان الثقافي، وهينقلوا القصر خطيبها ايفان برينشتاين. وفي اللحظه
دي ايفان بيقابلهم وبياخد ريبيكا معاه وبيمشوا، وراي بيفضل باصص عليهم وبيفتكر كلام صاحبة ريبيكا. في اللحظة دي بيجي ليكس وبياخد راي لاجتماع ليديا وابي وكارولا. وليديا بتقول اكتشفنا ان قصر برينشتاين ده مفيش بشر بيعيشوا هناك، مفيش خدم ولا حتى افراد العيلة، القصر مهجور بقاله سنين كتير جدا. وليديا بتقول هدف ايفان برينشتاين هو عين ريبيكا برادولي. فابي بتقول ايوه ده معناه كمان انه جامع العيون السحرية وعضو اساسي من مؤسسي اليوجينيين. دلوقتي بدأت الامور توضح اكتر. وفي الوقت ده بيروح ايفان بقناعه للمتوحش اللي معاه وبيقول له قربنا جدا، اول ما هتستيقظ قوة عيون ريبيكا هنفتح البوابة على طول. اوبا دول عاوزين يفتحوا بوابة شياطين يا جدعان. ومن الناحية التانية هنا ريبيكا بتعيط وبنعرف ان ايفان كان هيخلع عينها بس هي بتضربه، فبيضحك وبيقول لها انت دلوقتي ابوك يسلمك ليا وعملنا عقد مقابل ان نخلي عيلتكم تعتل القمة بين العائلات الثلاثة العظيمة. وبيهددها باختها الصغيرة وبتكون قاعدة وبتعيط. وفي تلك اللحظة هوب بتفتح عينها وبتلاقي نفسها في ساحة حرب ملحمية والخراب والدمار حواليها من كل اتجاه. وبتبص وبتشوف راي ماسك في جثة هوارد لما مات. وبتيجي ليديا وبتشتاله. يا جدعان هي ازاي بتشوف ذكريات راي؟ وبعدها بيجي اليوم اللي بعده وهنا راي بيكون بيساعد ريبيكا وصاحبتها في الشغل القسم. وريبيكا بتقول لنفسها يا ترى راي ايه اللي كان موديه لمكان الحرب ده وليه انا بشوف الحاجات دي؟ وبعدها راي بيطلع السطح وبيقابل اخت ريبيكا وبتطلب منه انه يساعد ريبيكا وهي حاسه ان في حاجه غلط هي كمان. وبعدها بيمر الوقت وفي الوقت ده بنعرف ان في اسطوره تاريخيه بتقول ان كان في بشر اتعرف على شيطانه قويه جدا وبقوا اعز اصحاب، بس البشر طمع في قوتها وكان عاوز يوصل لقوه زيها حتى لو بالشر او باي طريقه، وبيحاول يأذي الشيطانه عشان ياخد قوتها بس ما بيقدرش يعمل كده. وبعدها بيهرب بعيد جدا والشيطانه مشاعرها اتجرحت وبس كده خلصت الاسطوره لحد كده. وبيعدي اليوم مره تاني. في الوقت ده راي بيكون نايم وبيحلم وبيفتكر لما مات هوارد وكانوا بيدفنوه. وفي اللحظه دي بيسمع صوت ريبيكا وبيلاقيها هناك وبتساله راي انت مين بالظبط؟ وفجاه بيصحى من النوم والصدمه الكبرى ان عينه بتنزف دم زي اللي بيحصل لريبيكا بالظبط. اوبا اكيد في حاجه بتربط بينهم يا جدعان. وبعدها بيجي النهار وبيبدا المهرجان الثقافي. وفي الوقت ده راي بيكون خارج مع ريبيكا وبيحتفلوا في المهرجان. وبيمر الوقت وبيقضوا يوم ولحظات جميله جدا مع بعض. وبعدها بيخلص اليوم وراي بيودع ريبيكا. وفي الوقت ده بتكون اخت ريبيكا ماشيه وفجاه بتظهر قدامها واحده وبتقول لها احذري كويس عشان في غضون ايام اختك ريبيكا هتموت. واخت ريبيكا بتتصدم وبترجع وبتقول لابوها على كل اللي حصل. وابوها طلب المساعده من ليديا وبقيه السحرة العظماء وبيجيبوا راي كمان وبيقولوا له على اللي حصل. فبيقول لهم انتوا بتقولوا ايه؟ هتموت ازاي؟ وبيدخل ابو راي وبيقول ساحر نصل الجليد راي وايت ارجوك انقذ بنتي. وفي الوقت ده ايفان واقف مع الوحوش اللي معاه وبيقول بكره اخيرا هتستيقظ قوه ريبيكا. والمتوحش اللي معاه بيقول انا متحمس جدا عشان اقاتل واكل جثه ساحر نصل الجليد. اوبا دول عارفين ان راي هيجي ويقاتلهم. وفي اللحظه دي ريبيكا بتشوف مستقبل مرعب جدا وحرب تسيل فيها الكثير من الدماء وراي بيقاتل لوحده قدام وحوش مرعبه جدا وبتعيط من كل قلبها. وبيجي اليوم اللي بعده وهنا ريبيكا بتكون ماشيه وفجاه بيظهر ايفان قدامها وبيمسكها وهوب بيختفوا الاثنين. وفي الوقت ده راي بيكون متنكر وبيقول اذا جه الوقت وبيمشي. وهنا ايفان بياخد ريبيكا القصر بتاعه وبيفعل حاجز كبير جدا عشان محدش يحس باللي هيحصل جوه. وبيقول لها خلاص النهارده هتكون نهايتك يا ريبيكا. وكل الوحوش واقفين محاوطين القصر. وفجاه بيحصل انفجارات كتير جدا وبيجي راي بسرعه وبيقتل في الوحوش واحد ورا التاني. وفي اللحظه دي بيوصل صحاب راي كمان وبيقولوا المره دي يا راي جه دورنا عشان نساعدك. وهنا كمان اخت ريبيكا الصغيره بتتسحب وبتدخل القصر وبتروح لاختها. نرجع تاني لراي اللي نازل دعك في الوحوش وكمان صحابه بيقاتلوا معاه وبيفشخوا في الوحوش واحد ورا التاني. بس في اللحظه دي المتوحش بيهجم على اميليا وهيسيبها بس بوم راي بيتصدى ليه وبيقول انت مين؟ انت كمان. بس بيقول انا مش فاضلكوا دلوقتي انا ورايا حاجات اهم. وبيجري بسرعه عشان يطلع القصر وراي بيخلع تنكره وبيروح وراه بسرعه. وهنا في القصر في اللحظه دي بيوصل المتوحش ومعاه شخص مقنع وبيكلم ايفان وبيقول له اخيرا اتجمعنا تاني. فايفان بيقرب منه وبيقول له اسمك مورس دلوقتي مش كده يا ايفان برينشتاين؟ وبيخلع القناع وكانت الصدمه مستحيل ده ايفان الحقيقي. امال مين ده؟ وفجاه بيتحول لبنت وبتكون دي البنت اللي قالت لاخت ريبيكا ان اختها هتموت واسمها ليزي. هو ايه اللي بيحصل بالظبط يا جدعان؟ وايفان بيهجم بسرعه على ليزي وبيمسكها وبيقول لها انت بتستفزيني ما تقفيش قدامي عشان ما تموتيش. وبيقول لها بس دلوقتي انت مش حاجه قدامي عشان انا هوصل للقوه العظمى ومعايا جسم البنت دي. وقصده على ريبيكا. بس في اللحظه دي ليزي بتقف قدام ريبيكا وبتبعدها بعيد وبتقول له مش هخليك تاخدها. ايه هو مين مع مين يا جدعان؟
جدعان انا ما عدتش فاهم حاجه. وليزي بتخرج قوه هائله جدا وفجاه بتخفي ايفان وبتوديه لبعد تاني. وفي اللحظه دي بيوصل اخيرا بطلنا راي والمتوحش بيقول انت بقى نصل الجليد مش كده؟ فبيقول له ايوه. وراي بيقول وانت كمان انا عارفك الساحر المتوحش اللي بياكل ويفترس السحر. فبيقول له ده شرف ليا انك عارفني. وبيكون المتوحش ده مجرم مطلوب من كل حكومات العالم. والمتوحش بيهجم بسرعه بس فجاه بيخبط في حاجز قدامه. وليزي بتقول اهدى يا حيوان انت، في حاجه لازم اتكلم فيها مع ساحر نصل الجليد. وراي بيقول لها انت مين؟ فبتقول له انا ليزي الشيطانه ليزي. في اللحظه دي بنعرف ان دي الشيطانه اللي كانت في الاسطوره، وايفان ده كان البشري اللي خانها وطمع في قوتها. وهي لما عرفت بعمايله جيت هنا عشان تتصدى ليه وتمنعه. وبتقول لراي كمان شويه ريبيكا هتوصل لحد الاقصى وقوتها هتنفجر، فلازم عشان تنقذها لازم تفعل قفل الكرونوس عليها. فانت الوحيد في العالم القادر انه يعمل كده بما انكم انتوا الاتنين مرتبطين ببعض. فبيقول لها ازاي مرتبطين؟ فبتقول له مش فاكر حصل حاجه في عينك من ايام؟ وبيفتكر فعلا لما عينه نزلت دم. وبتقول له انتوا الاتنين سحركم مربوط ببعض، فبالتالي انت الوحيد اللي تقدر تنقذها. بس قبل كل ده بطلب منك انك تخلص على المتوحش ده عشان قوته مفيش حد يقدر عليها غير الاسطوره نصل الجليد. وفي اللحظه دي بوم بيكسر حاجز ليزي وراي بيحرر قفل الكرونوس وبيخرج قوته وبيهجم على بعض بسرعه كبيره وبوم. وبعدها ليزي بتمشي وبتروح لايفان والمتوحش بيهجم على راي وبوم بيكسر السيف وراي بيجدده بس بيتكسر تاني. يا جدعان المتوحش ده قوته جباره جدا. وهنا ايفان بيقول لليزي دلوقتي انا ما عدتش مهتم باي حاجه غير قتلك وبس. وبيظهر اقصى قوه عنده وبيهجم عليها وبوم فجاه بيتسمر مكانه وليزي بتفعل قوتها فك الشفره بوم بتنطلق قوه هائله جدا بتفرتك ايفان حرفيا. وبتقول له مهما عملت انت قدامي مش حاجه يا ايفان. ليزي دي مرعبه جدا يا جدعان. وايفان بيخرج اخر انفاسه وبيقول اذا دي القوه الاقوى في العالم. فبتقول له للاسف لا، الاقوى والاعظم هو نصل الجليد راي وايت في مستوى تاني خالص. فبيتصدم وبيقول لها ازاي؟ فبيقول له كل ده عشان قوته لسه مختومه وما خرجش الا جزء صغير بس منها، وهو الوحيد اللي في العالم ده قادر يسيطر على العالم باسره. وخدها منك يا شيطانه، ساحر نصل الجليد هيسيطر على العالم في يوم من الايام. اوبا كلام كبير قوي قوي ده يا جدعان. ومن الناحيه التانيه هنا اصحاب راي بيقضوا على الوحوش، بس في اللحظه دي بيظهر سحرة مرعبين جدا وبيهجموا عليهم بوابل من الهجمات المرعبه. بس في اللحظه دي بوم بيجي هجمات قويه جدا وبتحميهم. وايوه قد وصلوا اخيرا السحرة العظماء وبيهجموا على جيش كامل لوحدهم. وكارلا بتهجم وبتفرتكهم في لمح البصر، وكمال ابي واللي بتخرج سلاحها مرعب وبوم بتدمر كل حاجه حواليها حرفيا. واخيرا بيجي دور ليديا اللي بتخرج عدد مهول جدا من انصار الجليديه وبوم بتسفك وتدمر اي حاجه تقابلها. والطلاب متسمرين مكانهم من الصدمه مش مستوعبين الرعب اللي شايفينه. نرجع تاني لراي واللي في اللحظه دي المتوحش بيخرج اقصى قوته وبيصيب راي وبيجيبه الارض. راي مش قادر يتحرك والمتوحش بيمسكه وبوم بيرزعه في الجدار بقوه مرعبه جدا. يا جدعان راي في موقف صعب جدا وخلاص المتوحش هيقتله. ولكن في تلك اللحظات راي بيغضب جدا وبيخرج قوته الحقيقيه فك شفره نصل الجليد وبيظهر نصل احمر وبيصيب المتوحش. والمتوحش بيغضب وبيهجم على راي بقوه كبيره جدا وبوم من غير اي فايده راي بيتصدى ليه بكل سهوله وبيقول خلاص دي نهايتك. وبيظهر قوه كبيره جدا وبيحنطه مكانه. وبعدها بيدوخ راي وبيقع مرمي في الارض. وفي اللحظه دي بتظهر قوه ريبيكا وبتكون خلاص قد دقت ساعه الصفر وقوتها تنفجر. بس راي بيفوق وليزي بتيجي وبتقول يلا انقذها وتصدى للقوه الهائله دي يا راي. وفي الوقت ده بيوصل صحاب راي والباقي ومرعوبين من القوه اللي شايفينها. وليديا بتقول لهم ارجعوا ورا عشان دلوقتي هتظهر قوه راي الحقيقيه القوه الاعظم في العالم. وراي بيروح لريبيكا وبيهديها وبيقول لها ما تقلقيش انا موجود معاكي وبيحضنها. وبعدها بيقول قفل كرونوس تفعيل وبتنطلق قوه جباره وهائله جدا. واخيرا راي بينقذ ريبيكا. يا عظمتك وجمدانك يا راي. وبيمر الوقت والايام وهنا ريبيكا واقفه مستنيه راي. فبتيجي وتقابلها اميليا وبتقول لها رايحه فين النهارده؟ فبتقول لها هخرج مع راي. فبتغير منها وبيقعدوا يتشكلوا عليه. فريبيكا بتقول لها بس انا برضو دلوقتي حياتي مرتبطه بيه. وفي الوقت ده بتيجي كلاريس واليسا وبتقول لهم اوعوا تفكروا نفسكم لوحدكم في المنافسه، لا راي هيتقسم علينا كلنا. وبيتشكلوا كلهم. وفي الوقت ده بيجي اخيرا البطل والرايق راي. وها قد وصلت حكايه
ساحر نصل الجليد إلى نهايتها، وبتنفجر الألعاب النارية في السماء، وراي بيعيش حياة هادية وجميلة جدا واللي كان يستحقها فعلا. ما تنساش طبعا تقول لي رأيك يا صديقي في الكومنتات، وأراكم في لقاء آخر، ويلا سلام.